مرحبا. جميع أمراض الرئة والتنفس، التهاب القصبات الهوائية وسيلان الأنف والسعال والربو كيكونوا عند الناس اللي كيلقاو واحد الصعوبة في الانخراط في الحياة، حيت حساسين بزاف، كيتأثروا بعواطف الآخرين، كيتألموا معاهم، كينفعلوا معاهم، وهادشي اللي كيخليهم كيحسوا بالاكتئاب والحزن وكيخافوا من الحياة. شنو ممكن تجيب لهم الحياة؟ كيخافوا الا ما يحققوش كاع داكشي اللي بغاو، وهادشي كيعطيهم شعور بالتعب وباليأس، وبعض المرات كيقولوا ان الحياة ما تستحق كاع يعيشوها، وعندهم عواطف قوية اللي ما كيعرفوش يتعاملوا معها، ومعاناة كيعانيوا من جروح عاطفية قديمة اللي مازال ما تشافتش. وباش يتغلبوا على هاد المشاكل خاصهم يغيروا النظرة ديالتهم للحياة، يحاولوا يشوفوها بطريقة جديدة غير الطريقة اللي كانوا كيشوفوها بها، ويحاولوا يعيشوا اللحظة، يعني يتحروا من الماضي وما يهزوش لهم المستقبل، ويحاولوا يعيشوا اللحظة. والناس اللي عندهم الربو كيحسوا بالقمع وكيحسوا بأنهم مخنوقين من الواقع ديالهم. داكشي علاش خاصهم يختاروا يعيشوا أحرار ويتحملوا مسؤوليات حياتهم، ويحاولوا يلتزموا بالصلاة والتأمل، حيث كيربطهم ويربط التفكير ديالهم بالله تعالى، وكيبقوش مرتبطين بالناس، ما كيبقوش كيتأثروا بعواطف الآخرين، وما كيبقوش يردوا بانفعال. ونوبات الربو هي انفجارات عاطفية ماضية، باش يتخلصوا من هاد الناس خاص يحاولوا يستحضروا الأحداث اللي كتسبب لهم الانفجار، ويحاولوا يحلوها ويلقوا لها حلول عقلانية، ويتصوروا نفسهم أنهم في هذاك الحدث، وكيقوموا برد فعل هادئ وعقلاني. مع تكرار هذه العملية غادي يوليو قادرين أنهم يديروا هذاك الرد الفعل في الحقيقة، الرد الفعل اللي تخيلوه يوليو قادرين على أنهم يديروه في الحقيقة، وبهذه الطريقة غادي يتخلصوا من الانفجارات العاطفية اللي كتأثر لهم ولا كتسبب لهم النوبات ديال الربو.